لا لا، راه ستار ماشي يدوي في السياسه، راه طوطو تيدوي في السياسه. فاش وموازين، histoire قديمه، موازين، ما خصنيش ندوي. نطلع مع بالتي في ال show ديال بالتي وطرا truc avec l'organisateur. ما خلاوش يطلع. دابا تبدلوا. وخرج هو يبدا يقول لهم غزه. ولا جات شي. OK، حليوه، enfin دوا على داكشي اللي كان طرا مؤخرا ودوا على ال plan ديال الموازين. وقلت لكم داكشي ديال الموازين سياسي، ياك؟ I told you guys، parce que ديما بنادم ما كيشوفهاش من هذا المنظور، فهمتيني؟ كيشدوا الراب كيقسموه كيخليوه، فهمتي، just some personal stuff. ال niveau اللي وصل ليه الراب المغربي دابا الدراري، ومن شحال هادي، ولكن دابا ولات، فهمتيني، clair، ولا تلقى كل حزب كتلقى شي rappeur قريب ليه. donc حتى داكشي كيترفليكتا حتى على l'industrie، بحال ال plan ديال الموازين. شنا حليوه تبويكوطا، السمية ديالو هي الاخر ما تقالتش. المهم نشوفوا شي partie من ال show. حليوه في les shows، انا زعما sincèrement في les shows ديالك، انا عارف عندك تراكات ديال الحزن وكذا ناضي كتحط داكشي، ولكن في les shows تكتب بحال طوطو. طوطو واش طلع غنى لهم مغير؟ لا صاحبي، just go straight to the hits اصاحبي. ولكن ال hits ديال حليوه مشكلتهم زنقاويين، فهمتي؟ وهذا سطر افريكا public مخلط. هادشي علاش طوطو وصل عنده تراكات ديال كلشي اصاحبي. زعما هما اللعابه فين هو حليوه؟ سنور سنور باك. حليوه حليوه، سمحوا لي. لا يعني حليوه غني لهم الحزن. حليوه حتى ديك الديتا صاحبي قتلوا ليك الديتا وتشوف البال في امك العافية غتشعل. خويا هاليلويا. هذا حلو. حلو ما دارش playback، ها no playback عشيري. الدراري حتى من كارت مان وسط نور صاحبي، حتى راه هادشي راه سالينا شحال هادي. السنور عرفنا شكون هو. انا نعطيك شي سنور هو اللي داير l'affiche ديال 170 كيلو ديال البيك، هو اللي مصوب هذيك ال cover، هذاك هو السنور عشيري. صافي الله يعطيك الاخر. شي تراكات زاهين عشيرة طلعوا مقودين، واخا فارغاس فهمتيني not that old. يا جي نشوفوا دابا حليوه كول. تهلا اللي قلت لكم انا PJD فكريا، وحاليا كنفكر غير في السياسة، وهضرت على ماكرون بسبب غزة واستدعوني الفرقة الوطنية. ولا بغيتي تطلع الموازين خاصك ترد البال اش كتقول في ال social media. Exactly what I told you عشيري. هادشي علاش طوطو ما كانش قادر يقول حليوه ويعطي respect الحليوه، ومشى حتى لعند هيت راديو قال لكم حليوه طلع. راه told you that shit's political عشيري. اسمع، let's hear it. كنت هضرتي عليه وتم الاستدعاء ديالكم في الفرقة الوطنية، شنو وقع؟ كنت درت story على فاش. وهنا كيبان لك ان حليوه طيح كواريه دابا، حيت اعترف وهي backtrack، ما بقاش كيجبد الساط هادشي ديال ال politics بزاف في ال social media. اما طلعوا الربا افريكا في الرباط العيبات وطلع les shows، خليك زوين، فهمتي؟ It's big game حليوه trying to play عشيري، they can always hit you in the money side. Yeah. واحد اللي اخويا make the money عشيري، داكشي سياسة عشيري، السياسيين تا هما كيديروا فلوس. بالارهاب وصافي، عيطوا باش يشوفوا، خداو اقوال كما كنقولوا، صافي داز كلشي مزيان. ما سمعتهاش، mais انا PJD، انا PJD. انت مع ال PJD؟ اه، انا PJD انا. ماشي داك زعما انا أنت مع plus عقليا، فهمتي؟ انا جاني السطر وابا خصهم ما تنتميش شي حزب الصاد، parce que انت عشيري كتمثل واحد large public اللي مخلط، فهمتي؟ so I don't know، من حقه ينتمي لما بغا، ولكن عشيري كيبان لي بحال ال rappeur، فهمتي؟ بحال كي limiter ال carrière ديالو شوية ملي كتلصق في العباية ديال شي حزب، parce que ما كتبقاش free، كتبقى ديما ترى مع واحد الجهه. عقليا مع وموازين، histoire قديمه، موازين، ما خصنيش ندوي. لا لا، موازين داك العام كان خصني نطلع مع بالتي وما طلعتش، mais bon ما نقدروش ندخلوا في هاد واش وقعوا لك مشاكل سياسية مؤخرا؟ لا لا لا، قبل كنت كان خصني نطلع مع بالتي في ال show ديال بالتي. يا داك العام كان عيطوا ليه، جات الموازين، كان غيطلع في ال show ديال بالتي، ما خلاوش. ملي ما خلاوش هو يهبط ويبدا عليهم الصاد هادي اللي هربت ولي فحلال. ملي ما خلاوش الصاد مشى حتى لتمايا ودار ستوريات راه غادي وغيطلع مع بالتي. وصل تما قال لي لا حليوه ما غي قال لي حليوه ما يطلعش معاك. حليوه خرج مشى الانستغرام قال لهم الناس كيموتوا في غزة وهما دايرين موازين. وكنت خرجت في stream قلت لهم الدراري سمحوا لي، راه حليوه كان غيطلع وكان غادي معول يطلع، ملي ما طلعش هو يقول لهم راه غزة كتموت، غير حيت ما خلاوكش تطلع. تما فين عرفت اخويا بان عشيري حتى واحد ما sincère في ال domaine عشيري بالاخر. avec l'organisateur، mais bon دابا تبدلوا الحمد. شي صبر. نطلع مع بالتي في ال show ديال بالتي هات. وطرا truc avec l'organisateur. ما خلاوش يطلع. bon دابا تبدلوا. وخرج هو يبدا يقول لهم غزه. ولا جات شي فرصه. داكشي علاش بقاش كيعيطوا ليه. تيدوي في السياسه، كاع روابا كاع روابا. لا لا، راه ستار ماشي يدوي في السياسه، راه طوطو تيدوي في السياسه فاش. لا، هو كيفرق من انك تدوي في السياسة وتنوض تعاير الساط الرئيس ديال الدوله، الساط حليف المغرب. اسمح لي، راه واخا تقول لي هادي، ولكن راه عندك اخويا مصالح خاصك تطلع عليهم اصاحبي، واش ما تحمقنيش. donc ماشي تخرج تعاير الرئيس وانت artiste فنان مغربي تسبو، ماشي قلتي الراي ديالك، فهمتي؟ وعا باش كطيح من راه حليوه كيقود عشيري. كيفرق انك تدوي في السياسة وتعاير السياسي، كيفرق كبير عشيري. pause خصها يعيط لي هذا هو عشيرو pause، ما عرفتش، ما كرهتش نشوفو في شي show، والله كرهتش نشوفو في شي show، je pense que دياسكو. كيطلع في ديال حب الملوك، je pense كيعيطوا ليه، كيطلع حب الملوك، je pense كيعيطوا ليه، ما كيعيطوش ليه صاحبي. وينين دايزين غير parfois ستوريات ولا شي des tweets ولا تيوليو يبدلوا l'image ديال تيوليو يبدلوا l'image على l'artiste. mais bon شي نهار ما كرهناش نشوفو pause، علاش لا؟ القناوي حتى هو كنا نشوفو بزاف les artistes. القناوي غيطلع بحال باش مصارعه مع المورفين عشيري، باغي يطلع stage. الله يشافي القناوي، حق دار opération مسكين، نتمناو ليه الشفاء les العاجل. artistes. الجديد ديالك شنو تفكر؟ شي album، mixtape؟ هاد الوقيته السياسه، هاد الوقيته تفوكاليزو في السياسه. دابا جاي الانتخابات، donc الروابا غيديروا ال marketing للاحزاب. يا ودي على الراب فين غادي، فين غادي الراب، فين غادي، فين غادي الراب، فين غادي الراب والسياسه. بوست فلو قناوي طوطو ستورمي هي قالها. روابا كاع روابا. voilà حليوه ما كاينش الجديد في هذا الوقت، كاين غير السياسة هو صافي. شي حليوه اخر كتشوف، فهمتي؟ كان المشكل اللي هضر على العيالات، قال لهم بلي ما يخدموش، شنو غير؟ ها اللعيبة اللي قال ما سمعتش. دابا هادي نبقاو دابا حليوه قلت لهم انا PJD ما كاين غير السياسه، غتولي تسمع شي اسئلة وفكها باش تجاوب معاه وغتبدا دير اغلاط مقودين. ها هو دابا قال لك ها انت شو ال piège، هذا راه سؤال piège عشير. اش بان لك في ال plan ديال العيالات ما يخدموش؟ غينوض حليوه غيفند هذا الراي parce que هو PJD، ما غيعارضش السطر الراي ديال PJD. ها السياسة باش مقاوده، غتقول لهم لا انا معاه ما يخو، ونوض دابا فكها مع العيالات حتى هما عشير، غينوضوا لك العيالات يشدوا فيك. غاد شوف حليوه دخلتي لواحد العالم مظلم عشير وغتاكل فيه الدق. I'm telling you brother، good luck. اشمعنى انا PJD، انا PJD. انت مع ال PJD؟ اه، انا PJD، انا plus عقليا، فهمتي؟ عقليا عمري بارطاجيتهم ولا شي حاجه، ولكن عقل. ما فهمتيش، ماشي question ديال واش عنده الحق ولا، ولكن راه. راه ملي كتقول الراي ديالك على شي موضوع حساس في الصحافه، راه شي راه واخا تكون عندك الحق راه غير ياكلوك عشير. ليا مع حيت كاينين بزاف الاراء وبزاف الجمعيات وبزاف ال departments في حقوق الانسان، حقوق هذه، حقوق هذه، حقوق هذه، حقوق يعني خاصك دوي بحال كتبتوي على شي ارض فيها الغاب. من الاحسن رابي خويا داكشي سياسة حليوه. mais شنو قال على العيالات؟ الله ما سمعت ولا عقلت ولا شي بلاصه. وتا حليوه يكتب PJD. تقول لي لا صاحبي، حنا مهتمين نعرفوا الراي ديالك ك rappeur كينتمي لحزب PJD، عقلية PJD. قول لي لا واش بغيتي العيالات يخدموا؟ غتشدو هبه في الدار يقودها. ما بلاصة الدار وتزوج. ما هذيك يقولها مغاربة كاملين. شيد لا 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 تقولوش مغاربة كاملين، لا مغاربة كاينين بزاف، كاينين المحافظين، كاينين الناس عندهم ديانات اخرى، كاين اللي ما كيامنش. شوف بغيتي ولا كرهتي، donc المغرب ما تقولش المغرب كاملين كيقولوها، كاين اغلبية ولكن قلنا الراي ديالك انت اخويا حلاوي، انت الراي ديالك مستقل، قول لي تستقاش في المغاربة، قول لي تقول لي مغاربة كاملين، حتى الدريات عندهم باش يجاوبونا. شي جديد ديالك شي album، mixtape؟ من اش بالك في العيالات يخدموا ولا لا؟ كاين شي البوم، شي mixtape؟ الصحافة عالم الدراري. هذا ما كاينش stream ديال اليوم، و الى اللقاء. حليوه خويا بعد الله الا شوف خليك في عالم السياسة bro، if you gonna make money like that، بعد من les micros والساط والاسئلة اللي كيطرحوا لك ديال السياسة. والله يا خويا des pièges كيلوحوا لك الغام عشيري كيتسناوك تحفط عليهم.